السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى بانكم في افضل الاحوال يا رب دائما. اليوم غادي نحضر لكم ماسك ديال الخيار. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. كيف ما كتشوفوا معايا فانا خديت حبه ديال الخيار تكون متوسطه، قطعتها ودرتها في ال mixeur. من بعد ما درتها في ال mixeur فانا دابا كنحتفظ فقط بالعصاره ديالها. هذيك العصاره ديال الخيار غادي نديرها في كاسرونه على نار هادئه، من بعد ما نزيد عليها معلقه كبيرة ديال النشا. من الضروري البنات انكم ملي تبغي تضيفوا النشا خاصكم تضيفوه على الخليط وهو بارد، لان لا ضفتوه على الخليط وانتم حاطينه على النار كونوا متاكدين بان هذوك النشا غيتكور لكم وما غيعطيكمش المفعول lisse ديال هذاك le masque. من بعد ما انا حطيته على النار، ها هو كيف ما كتشوفوا معايا عندي le gel ديالي. بطبيعة الحال هاد le gel غادي نستعملوه على بشره نظيفة اللي نكونوا استعملنا لها من قبل un gommage ونظفناها بعمق باش يمكن لنا نستافدوا من الفوائد ديال الماسك. وكنا كنعرفوا بان فوائد الخيار غنية عن التعريف. ودابا كنقول لكم بسلامه، ولا عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش تدعموني. سلامه.